علاش نتوما برلمانيين؟ تنقول لكم على كل حال نتوما برلمانيين. شحال دابا دوزتيو؟ 3 سنين، بقات لكم عامين ولا 3 سنين؟ 3 سنين دابا. باقا 3 سنين. دوزنا، بقى عامين. اه، ما بقاش بزاف، بقى قد ما فات لكم المغرب. انتم الحمد لله كل شيء، هادشي اللي تنقول فيا وفيكم بمقدار ماشي، ولكن باغي نقول لكم باللي المهمة ديالكم ما غتنتهيش ملي غتكملوا البرلمان اللي ما بقى لكم فيه والو. المهمة ديالكم غتنتهي ملي يجي حق الاجل. هادشي اللي تنقول لكم هو واحد المجهود لا يتوقف. كنتمنى تفهموه مني وتجتهدوا في تحصيله، تجتهدوا في تحصيل هذا المستوى المطلوب، وحتى أنا مطلوب مني نجتهد في تحصيله ما استطعت إلى ذلك من سبيل، سواء تعلق الأمر من خلال العلم، طلب العلم، وأول طلب العلم هو قراءة القرآن الكريم، وأنا قلتها في شي شريط وكنعاودها لكم، فهمتيني ولا لا؟ أنا كنت مقصرا في القرآن الكريم جدا، أو شي مرات كما كنختموش حتى في عام، ولا كنختمو في عام ولا شيء من هذا القبيل. ولكن من النهار اللي جا ذاك الكوفيد المبارك، هذاك كوفيد مبارك هذاك وخا قتل عباد الله. خا قتل عباد الله، فهمتي ولا لا؟ لأنه في عليا أنا كان مباركا عليا، لأنه فيه تصالحت مع القرآن الكريم، ومنذ ذلك الوقت أختم القرآن الكريم إن لم تكن ثلاث مرات فمرتين في الشهر، وهذا شيء عجيب ما كنت أظن أنني أستطيع أن أفعله. دابا تقريبا كنقرا بين 6 و7 ديال الأحزاب كل نهار، ولو وجدت لقرأت أكثر، أشهد الله. كلما قرأته كلما ازددت له حبا وازددت به شغفا. واخا راه الكلام القرآن الكريم راه واعر، ملي كتكون كتقرا كتبقى وكون تجبر فين تهرب غتهرب، ما كاينش. Bon، ففروا الى الله، هادشي اللي كاين.